وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. باب سمر النبي صلى الله عليه وسلم، يعني في الليل. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: رقدت في بيت ميمونة ليلة كان النبي صلى الله عليه وسلم عندها لأنظر كيف صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل. قال: فتحدث النبي صلى الله عليه وسلم مع أهله ساعة ثم رقد. أخرجه مسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة نساءه حديثا، فقالت امرأة منهن: كأن الحديث حديث خرافة. فقال: أتدرون ما خرافة؟ إن خرافة كان رجلا من عذرة أسرته الجن في الجاهلية، فمكث فيهم دهرا ثم ردوه إلى الإنس، فكان يحدث الناس بما رأى فيهم من الأعاجيب، فقال الناس: حديث خرافة. أخرجه أحمد والترمذي في الشمائل. باب اختبار النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو يأكل جمارا، فقال: من الشجر شجرة كالرجل المؤمن، فأردت أن أقول هي النخلة، فإذا أنا أحدثهم. قال: هي النخلة. أخرجه البخاري ومسلم. باب تمثل النبي صلى الله عليه وسلم بالشعر. قال الله تعالى في تنزيه نبيه عن قول الشعر صلى الله عليه وسلم: وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أنها قيل لها: هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يتمثل بشيء من الشعر؟ قالت: كان يتمثل بشعر ابن رواحة، ويتمثل بقوله: يأتيك بالأخبار من لم تزودي. أخرجه أحمد والترمذي والبخاري في الأدب المفرد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد: ألا كل شيء ما خلا الله باطل. وكاد أمية بن أبي الصلت أن يسلم. أخرجه البخاري ومسلم. باب استماع النبي صلى الله عليه وسلم للشعر. عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنهما قال: جالست النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 100 مرة، وكان أصحابه يتناشدون الشعر ويتذاكرون أشياء من أمر الجاهلية وهو ساكت، وربما تبسم معهم. أخرجه مسلم وأبو داود والترمذي. عن عمرو بن الشريد عن أبيه رضي الله عنه قال: ردفت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، فقال لي: هل معك من شعر أمية بن أبي الصلت شيء؟ قلت: نعم. قال: هيه، فأنشدته بيتا، فقال: هيه، ثم أنشدته بيتا، فقال: هيه، حتى أنشدته 100 بيت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن كاد ليسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع لحسان بن ثابت منبرا في المسجد يقوم عليه قائما يفاخر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قال: ينافح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله يؤيد حسان بروح القدس ما ينافح أو يفاخر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه أبو داود والترمذي في الشمائل. القسم الثامن: العبادة. باب خشية النبي صلى الله عليه وسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا فترخص فيه، فتنزه عنه قوم، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخطب فحمد الله ثم قال: ما بال أقوام يتنزهون عن الشيء أصنعوه، فوالله
إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية صلى الله عليه وسلم. أخرجه البخاري ومسلم. باب بكاء النبي صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزيز كأزيز المرجل من البكاء. حديث صحيح، أخرجه أحمد وأبو داود والنسائي والترمذي في الشمائل. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال للنبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي. فقلت: يا رسول الله، أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال: نعم. فقرأت سورة النساء حتى أتيت: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال: حسبك الآن. فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان. أخرجه البخاري ومسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل عثمان بن مظعون وهو ميت وهو يبكي، أو قال: عيناه تهراقان. أخرجه أبو داود والترمذي وابن ماجه. وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. باب قراءة النبي صلى الله عليه وسلم. عن قتادة قال: سألت أنس بن مالك رضي الله عنه عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم فقال: كان يمد مدا. أخرجه البخاري ومسلم. عن أم هانئ بنت أبي طالب رضي الله عنها قالت: كنت أسمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل وأنا على عريشي. أخرجه أحمد والنسائي وابن ماجه والترمذي في الشمائل. عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو على ناقته أو جمله وهي تسير به وهو يقرأ سورة الفتح أو من سورة الفتح قراءة لينة يقرأ وهو يرجع. أخرجه البخاري ومسلم. باب قسم النبي صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كانت يمين النبي صلى الله عليه وسلم: لا ومقلب القلوب. أخرجه البخاري ومسلم. لا ومقلب القلوب. عن رفاعة الجهني رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا حلف قال: والذي نفس محمد بيده صلى الله عليه وسلم. أخرجه ابن ماجه.